بقيت ندير بحال هكا يعجبك الحال الا بقيت ندير هكا لا واش عايز هكا يكون زوين. لا واش عايز هاكل الناس نعسو. الناس في المغرب غيكونوا ناعسين دابا. كوكو باقي فايقين شويه. انا كيف ما تنقول عطفات عليا الشمعة. الوغ سافا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اش تعاودوا؟ بون سي ان بتي لايف اليوم رابيدوس باش لا ما تقيسش عليه زكا pour répondre rapidement الا كانوا عندكم شي دي كيسيون نجاوبكم عليهم. باقي فايقين شويه داكوغ مزيان. حنا راه باقي عندنا الحال شويه. يلاه مازال ما وصلت 7. نشوف كتب لكم بزاف. الو بونسوار سي فاطمه. بونسوار فاطمه الزهراء. سافا لاباس عليك؟ سمحوا لي غير نقاد هادشي. On attend juste la levée des restrictions. قررنا. ايه وي ما شيري اش غنقول لك فاطمه الزهراء؟ غير صبروا اختي صبروا لان حتى هاد لي كونديسيون اللي ولاو حاطين دابا هنايا سي با ايفيدون. هاد لي ريستريكسيون ديال ان فيت ماشي دي ريستريكسيون مي هاد $2000 تاهي اللي زادو على الناس اللي غادي يدخلوا دابا لكندا بور لو مومون. سي با ايفيدون. $2000 بار بيرسون قاصحه بزاف زعما سانسيرمون. غير صبروا شويه راه هادشي ما غاديش يطول بيان سور. راه غادي يحيدوه ما يمكنش يخليو هاد $2000 امبوسيبل. دونك ديسي ان شاء الله الصيف راه الاوضاع ان شاء الله غادي تقاد. عندك الوغ جيتي تخشى فيا. ها ليش ما دقيقة هنوده باقي فايقه؟ هاكي دايره؟ لاباس عليك؟ ما نشوف لك على هذا. كاين شي برد؟ كاين شي شتا في مراكش؟ كاين شي نشوف لك كمان حاجة. لا كاينين الحبيبه ديالي $2000 دابا على هذاك ريسامون داكشي اللي قال ترودو يعني ا بارتير دو جو كرو لو 8 فيفري الا ما خفت نكذب. كان قال لهم كاع الناس اللي غادي يدخلوا لهنا لكندا ضروري هذيك $2000 ديال لي فخي لوطيل مع لي فخي ديال لو تيست ديال كوفيد. هادشي اللي فراسي انا مي الا خرجت شي حاجه دابا ريسامون زعما هاد اليامات ما نعرف. جو سوي با كورون واش حيدوها مي على اللي فراسي راه باقيه جوسكا بريزون. ايوا بصحتكم شتيوا الوقت راه بغات الشتا. ولا سمحوا لي عادي واش انت حركتي كنت بنمشي باش يلا واجلس Les gens qui sont partis ont payé moins que ça. Ben les gens qui sont partis peut-être avant la restriction d'IL 2000 dirhams, c'est possible. Mais Trudeau Canada une date باش يابليكيو هاد لا لوا هادي لان كيف ما فراسكم بزاف ديال الناس مساكن بزاف ديال لي فامي ردوهم على قبل هذيك لا ريستريكسيون ديال لو 18 مارس. كانوا وقعوا بزاف ديال المشاكل. Moi je suis le Alors si docteur. vous avez des questions n'hésitez pas, je suis là pour répondre rapidement باش نخليكم تمشيو تنعسوا.
ما نعطلش عليكم بزاف ما نتعطلوش بزاف هاد لو لايف. Maman, je suis un docteur. Je suis le ان شاء docteur. الله باذن Anna, الله. je suis un docteur Ali. الدكتور علي مزيان برافو على ولدي ان شاء الله. واي نوت. Bless you, we have here. Bonsoir Hiba. Alors, parle-nous des... Alors, Smhuline, on a la question. Parle-nous s'il te plaît des inscriptions club. Ah d'accord, le club اللي تقيدنا فيه récemment. Donc, c'est un club زوين فيه كل شيء. فيه la piscine, فيه les activités لوليدات. Par exemple, فيه الكاراتيه, فيه الباسكتبول, فيه l'aquagym, فيه شنو اخر, فيه زومبا, فيه المهم فيه plusieurs activités, فيه داكشي ديال الفيتنس. دونك فيه كل شيء. غير هو سا ديبون هما دايرين ان بلانين. داكور. دونك هذاك لو بلانين خصو يكون عندكم باش تعرفوا واش من شنو هما لي زاكتيفيتي كي سون مثلا بلانيفيي في تيل اور, في تيل دات, في تيل جور, في تيل اور. داكوغ. خصكم تعرفوا شنو كاين. غير هو دو توت فاسون باش يعجبني يعني محلول تيحلو من 5 الصباح ولا ما نعرف ل 5:30 حتى ل 10 الليل. يعني في اي وقيته كتطلع على لو بلانين ديالك, كتشوف لي كور اللي كاينين في هذاك النهار. الا عجبتك شي حاجه راه كتمشي في الوقيته انت اللي كتجيك انت زعما ديسپونيبل. دونك هادي دون بار. D'autre part, les prix sont vraiment très abordables. Le prix pour un pack famille, par exemple, on est une famille de 4 personnes. Donc, le pack est 62 $ par 2 semaines. Ça fait l'équivalent de 120 $ par mois. D'accord? Mais pour toute la famille, pas pour une seule personne. Pour toute la famille. وأنا زعمني عليه بزاف سي فريمون سي لا بروكسيميتي. جاني شويه قريب من الدار وكنت عاكزه عليه شحال هذا, ولكن عاد كتاب عاد كتاب مع هاد لي فاكونس ديال الدراري. عافاك بشحال الثمن ديال لاصال اللي دخلتي ليه الوليدات؟ واش كاين انشطه حتى بيان سور كاين الوليدات والبنيات في كاع لي زاكتيفيتي اللي ممكن يديروا لا الكبار ولا الصغار, يعني لي زونفون لي زادولت ميم. زوين زعما والله الا زوين. ما بين بون ماشي ما بين زوين فريمون زوين. رابور كاليتي بري زوين وفي زعما كاع لي زاكتيفيتي الانسان يبغيهم. سمحوا لي نحيد الصوت باغي يبداو يدخلوا ليا لي ميساج غادي يصدعوكم شويه. دونك نحيد الصوت. فوالا. Alors, ندوزو نشوف الا كان شي كيسيون اخرى. لي موداليتي اي لو بري. لي موداليتي انا قلت لكم سوا فو بايي باغ 2 سيمين, حيت هنا الناس في كندا كيتخلصوا ب 15 كي تنقولوا في المغرب كيتخلصوا في 2 سيمين. وكاين دي سوسيتي قلال ماشي بزاف هي لا نورم هي 2 سيمين, ولكن كاينين دي زامبلويور اللي تيخلصوا باغ سيمين غير هما قلال. مي زعما 80% ديال الناس هنا في كندا كيتخلصوا باغ 2 سيمين. chaque 2 semaines كيدخل لو سالير. alors alors 2000 dirhams 2000 $ pour الناس qui refusent de réserver l'hôtel pendant 3 jours حتى تخرج. le résultat c'est comme une amende. aucune idée ما شيري. مازال دابا نعاود نتحقق لكم من هذه القضيه ان شاء الله ونقول لكم شنو كاين. نسول سي سي بوسيبل هذه القضيه اللي قلتي نسول عليها ونشوف لكم. سورتو الناس اللي بحرا دخلوا ريسامون. واخا انا ساميطون غير زعما ريسامون ما بقاوش الناس يدخلوا بزاف افري دير ماشي بحال في الاول. الناس مع هذيك لا ريستريكسيون ديال 18 مارس ودوك لي فامي اللي كانوا ردوهم الناس خافوا شويه سكيفي ما بقاوش كيريسكيو باش يجيو حتى لهنا ويضيعوا لهم فلوسهم ويعاودوا يرجعوا ثاني حتى الصيف ولا حتى وقيته اخرى. alors oui, ils n'ont pas respecté la loi et les autorités les ont obligés à payer une amende qui les a coûté moins cher que l'hôtel.
alors Mina je sais pas والله العظيم franchement ما تلاقيتش j'avais pas des contacts récemment ديال الناس اللي دخلوا وطبق عليهم هذا القانون. دونك اون فوا تكون عندي لانفورماسيون انا غادي نقول لكم شنو نقول. Alors, Fatem Zahra, c'est pour enfants et adultes ou pour le club, oui. Oui, le club, c'est pour les adultes ou pour les enfants. Parce que le prix, c'est le pack de la famille. يعني كيف ما كانت la famille فيها 3 personnes, 4, 5, 6, 7, 8, avoir même ما عرفت كاع شحال. هذا هو le prix ديالها. ولكن إلا كان une personne ولا un couple تيكون le prix moins que ça. قل من هذا الثمن اللي قلت لكم. Alors, شحال salaire minimum. Salaire minimum ديالاش minimum wage هنا في كندا. Ça dépend des provinces. Ça dépend des provinces. بحال هنا في نيو برانسويك le salaire minimum تقريبا نقولي واحد 12 دولار تقريبا 12 دولار. في l'Ontario je crois شي 14 دولار je crois. في كيبيك je crois 13 et quelques je crois. je suis pas sûre حتى خصني نعاود نشوف هذاك الطابلو. المهم راه سور انترنيت غتلقاو كاين واحد لو طابلو فيه كاع لي بروفانس وفيهم لي سالير مينيموم ديالهم راه غادي تلقاوه في الانترنت باش ما نعطيكمش الله يعطيكم السر شي معلومه غلطه ولا شي حاجه. دونك جوجليو شويه راه كاين واحد لو طابلو فيه لي سالير مينيموم دو شاك بروفانس. Alors, quoi encore? Alors, Salam, tu nous as manqué, ma chérie. Barakallahu fika, Kokita, je crois. Barakallahu fik, merci beaucoup, ma chérie. D'abord, ils ont commencé à bloquer le pays. علاه فاطمه زرا سادين عليكم في المغرب شنو ما فراسيش انا ما اوكي ايدي والله ما فراسي علاه سادين ثاني الحدود في المغرب ما نظنش حتى انا كنشوف الناس زعما كيسافروا. حسن وصفت لي خويا ديك الورقه اللي داك لو غوسو مازال ما هداك الله تصيفطوا ليا. عاد بنتي ليا دخلتي في اللايف انا كنتسنى لو غوسو حسن. عافاك دوي لينا على القرايات الوليدات شكرا بزاف. راه اش غنقول لكم بالنسبه للقرايات الوليدات انا غندوي لكم دابا على ليكسبيريونس ديالي بارابور لي زيكول فرانكوفون. j'ai opté pour une école francophone كيف ما قلت لكم هذيك المره pour des raisons bien spécifiques. شنو هما لي raisons؟ la première des raisons c'est que الدراري ما بغيتهمش يجيهم هذاك لو شوك يجيو ويدخلوا للمدرسه وندخلهم لون ايكول انغلوفون ويبقاو داك العام الاول كل واحد اللي نفهمهم بلا ما يفهموا اللغه. دونك هذا سيتي لا بروميير دي شوز ما بغيتش نطيحهم في هذا لو بروبليم هذا. لا دوزيام دي شوز تنقول وهذا سي لا لوجيك فريمون تنقول هما عايشين في واحد البلاصه اللي هي انغلوفون الجيران تيهضروا بلونغلي السوبر مارشي بلونغلي صحابهم تيهضروا بلونغلي فين ما مشينا لونغلي. دونك راه سيغتينمون غادي يشدوها اللي غادي تقدر تمشي لهم هي لو فرونسي افيكتيفمون الا دخلتهم لون ايكول انغلوفون. مي سا نوبيش كي قلت لكم كاينين الناس اللي كيفضلوا يدخلوا وليداتهم لدي زيكول انغلوفون واخا عايشين في زعما في منطقه في دي بروفانس انغلوفون كيبغيو يدخلوهم المدارس ديال الانجليزيه. دونك كيبقى هذاك سي ان شوا فريمون بروبر ا شاك بارون شنو بغا وشنو كاين. وقضيه اخرى بالنسبه للقرايه هنايا راه اش غنقول لكم داكشي تري سامبل وخفيف بزاف وما كاينيش لي دوفوار ا دوميسيل. اش غنقول لكم تقريبا داكشي اللي كيعطيو في المغرب الا جيت ندير مقارنه هنا واحد 20% من داكشي اللي كيعطيو في المغرب هو اللي كيجيبوا الدراري معاهم بعض المرات للدار هنا يتقادو. وداكشي خفيف دي زيكزارسيس كي سون ايبر سامبل وفاسيل. زعما ممكن لوليد الا كان بسلامته مرزن
راه يجلس غير بوحدو يصاوبو. دونك بالنسبه للوليدات راه ما تخافوا حتى شي حاجه، كلشي ان شاء الله غادي يكون مزيان وغيكون هو هذاك. الوغ اسكي يا دي دوفوار افير كي قلت لكم لي دوفوار نو ماشي بزاف، نو قليل فاش كيعطيوهم لي دوفوار قليل. هما تيلعبوا بزاف على لي بانميسمون ديال لي زونفون بلوس كو داك لو كونتوني، بحال ماشي بحال كي عندنا في المغرب نهائيا نهائيا. يا اون غراند ديفيرونس في لا ميثود باش كيقريو الوليدات هنايا. à quelle heure ça finit l'école؟ alors بالنسبه للبريمير بحال انا ولدي كيسالي مع ديك الوحده ونص جوج هكذاك الوليدات الصغار. بالنسبه للوليدات اللي كبار شويه في الكوليج ولا في الاقسام اللي شويه كبار في البريمير كيساليو مع 3 ونص. 3 ونص ياك ايناس؟ 3 وثلث كنخرجوا من الكلاس ونص كنركبوا الأوتوبيس ومعاه تقريبا 43 كنوصلوا لغاية الأوتوبيس تاعي. دونك كتخرجوا مع ديك قولي 3 ونص هكذا تقريبا فوالا. دونك بالنسبه للوليدات اللي كبار شويه كيخرجوا مع 3 ونص. alors tu as bien fait Qatar pour tes enfants sois bilingue exactement فاطمه الزهراء c'est pour ça. كيف جاك اول فصل الشتاء في كندا؟ شوفوا الفكره اللي واخدين الناس على البرد ديال كندا غلطه، وانا كنت منهم. كنت نقول راه سي با سوبورطابل وكيفاش كيديروا مساكن وكنسمعوا ديك ناقص 20 تنتخلعوا ناقص 25 ناقص 15 واو شنو اللي لبسوها غادي يحسوا بالبرد. اللي يا با دو تو هاد القضيه ما كايناش نهائيا. لي مونطو ديالهم اون فوا كتلبس لو مونطو كدير البوني ديالك كدير لي غون ديالك الصبيبه تيكون مزيان ديال المعقول. هو سي فري كيكون واحد الانفستيسمون في الاول في هاد الحويجات اللي تيكونوا شويه غاليين دايرين الثمن افغي دير، ولكن كتانفيستي راه كيبقاو معاك شحال، ماشي زعما كدوز بهم غير هاد البرد وتلوحهم نو كيبقاو معاك شحال. سورتو الا خديتي شي كاليتي مزيانه وثمن مزيان يعني راه كيبقاو شحال. وهذوك الحوايج يعني داك لو طون دامورتيسمون ديالهم كيكون طويل ما كتبدلهم على شحال وشحال. وهذا العام غير بوغ فو دير الحمد لله وراه تيقولوا لنا الناس اللي كاينين هنا اللي سابقيننا تيقول لنا راه استيمي فو اورو. هذا العام راه ما كاينش البرد بزاف وفعلا الحمد لله هذا العام ما كاينش البرد بزاف. لي طومبيت دو نيج تتجي مره ولا جوج في الشهر وما بدا البرد. بعدا حنا ما حسينا بالبرد دخل جونفي عاد شويه بدا شويه البرد. ودابا راه بحال اليوم كانت شي 4 ولا 5 دوغري زعما كان الجو غزال. دابا راه ما بقالنا في البرد والو تقريبا، بقالنا غير هاد شهر 3 ان شاء الله مارس ويبدا لو برينطون اي لا بيل في ان شاء الله باذن الله. Alors bonsoir Kautar, après des mois maintenant, regrettes-tu ta vie d'avant ou au contraire tu te dis j'ai fait le bon choix? Alhamdoulilah, j'ai rien regretté. Je n'ai pas regretté ni ma vie في المغرب الحمد لله. زعما كانت الحياة زوينة الحمد لله، ما كان ناقصنا حتى شي حاجة، ما كان ناقصنا حتى خير. وهنا الحمد لله زعما الامور ميسره مع هاد الناس الحمد لله. شوفوا راه غير كيجي الواحد كيخدم كيدخل كيبدا شي خديمه وكيتستابيليزا مزيان والوليدات كيدخلوا للمدرسه وكتولي المسائل غاديه دون فاسون اوردينير صافي الحمد لله. دونك تيولي الانسان كيحس بواحد لا ستابيليتي بسيشيك وكتولي الامور الحمد لله غاديه مزيان. ما الحقيقه هاد القضيه ديال لو روغري نو ما كايناش الحمد لله ما دو تو نو. جي با روغريتي ما في زماني هنايا زعما الحمد لله مزيان. غير هو لو شوا اش غنقول لكم بالنسبه لو شوا سيتي ان شوا كي تنقول لكم دائما
c'était pour les enfants en premier lieu. C'était uniquement pour les enfants. Et voilà, اللي يحشمنا ان شاء الله واللي يحشم الجميع اللي نوى شي حاجه في خاطره الله يعطيها لي ان شاء الله باذن الله. الوغ نشوفوا شي كيستيون اخرى رابيدوس. بالنسبه للوليدات واش ندمجوهم مزيان في المدرسه ما حسوش بالفرق واش داروا الوليدات دغيا كيندمجوا هبه دغيا فاسيلمون. الوليدات دغيا تيديروا صحابهم دغيا تيندمجوا. مازال حنا شويه ça prend du temps mais pour les enfants ils s'adaptent rapidement. Alors, y a-t-il des offres de travail pour les francophones ou bien il faut impérativement être bilingue? Il faut impérativement être bilingue à 90%. هذه النصيحة اللي غنقول لكم. ما تحاولوا تخدموا شوية على الانجلي ديالكم ما حدكم باقيين تما ان شاء الله باش ملي تجيو حيت هنا لي بوست فرانكوفون قلالين بزاف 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 وعليهم الدرك سورتو من الناس اللي كيجيو من المغرب والجزائر وتونس و لافريك سوبساهاريان من داك التخربيق تيجيو شويه كاين شويه ديال لا كونكورونس سكي في هما بعدا ديجا لي بوست قلال وعليهم لا كومبيتيسيون دونك كيوقع المشكل. و لا بلوبار دابا ديال لي زوفر اللي غادي تلقاو ان شاء الله في لي سيت وفي هذا تيكونوا 90% تيكونوا بيلانغ. ضروري لونجلي هنايا ضروري مهمه بزاف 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 بزاف. Alors, on va voir à partir de quel âge les enfants peuvent aller à l'école, 4 ans ou 5 ans. À partir de 5 ans, je crois. حيت انا ولدي الحقيقه ما عنديش معلومات بزاف على لي كريش. علاش؟ لان بحال علي انا جا ديريكتومون دخل لا بروميير اني ديريكتومون سكي في والله ما عنديش فكره بزاف على لي كار اون فيت على لي كريش باش نعطيكم هذا. شي نهار ان شاء الله نتلاقى مع شي اون امي ولا اون كوبين ا موا هنايا ونقدر ندير لكم شي فيديو في هذه القضيه ديال لي كريش على السوبونسيون ديال الدوله شحال كتخلص لكم الدوله شويه شنو كيفاش كديروا لاج ديال الوليدات اللي كيدخلوا لي كريش شحال كومبيان داني كيدوزو في لا كريش اي تو دونك نقدر من بعد ندير لكم ان شاء الله شي فيديو بحال هكا. الوغ حسيت بك مؤخرا جاك الحنين للعائله الله معك اختي ولكن راكي انسانه قويه راكي درتي اختي الافضل احسنتي. ميرسي بوكو ما شيري لهلا اختك. هو شوفوا الحاجه الوحيده انا كونفينيون الوحيد راه ديما تنقول لكم غندير لكم واحد الفيديو على هذا سورتو على هذا لو بوين هذا ولكن ما تيكتبش بون الوقت اللي ما كاينش والله العظيم. حتى نتوما غتجيو لهنا وغتشوفوا الوقت كي داير كيطير الوقت كيطير عرفتي الخدمه مع الدراري مع الوليدات مع شويه لا كويزين مع هذا صافي كيطير الوقت. وعاد اون بليس دو سا في الشتوى كيطيح الظلام دغيا سكيفي النهار قصير. المهم نرجعوا للموضوع. انا اش بغيت نقول لكم قلت لكم لانكونفينيون الوحيد ديال الغربه هو هذا لو بوين هذا ديال لا نوستالجي اللي كتجي بعض المرات كتجي واحد لا سونساسيون واحد الاحساس غريب عرفتي زعما سبحان الله العظيم. كانوا تيقولوا لي الناس وحق الله العظيم وما كنتش كنحس به 100% لان فريمون ما عمرني تغربت على دارنا ما عمرني تغربت على عائلتي على خواتاتي على بزاف المسائل. ولكن اش غنقول لكم احساس هذا احساس فطري في اي انسان راه اللي ما فيش راه ماشي انسان عادي والله العظيم. الانسان اللي ما كيجيش داك الحنين لبلادو ما كيجيش الحنين لعائلته ولوالديه راه انسان ماشي طبيعي فريمون. خي يمشي يعيش في هاواي ولا ما نعرف كاع فين يعيش في شي بلاصه كاع يعيش في المالديف راه ما يمكنش ما غاديش يتوحش عائلته ما يمكنش ما غاديش يتوحش لا فامي ديالو. impossible. ديك لا نوستالجي c'est un truc qui est tout à fait normal et c'est un sentiment tout à fait اش غنقول لكم ناتوريل في اي انسان طبيعي وعادي راه غادي يجي.
اي فوالا. دونك ما نطولوش الموضوع في هذا، ما نطولوش الهضره في هذا الموضوع، صافي نفوتوا، يلا نهضروا في شي حاجه اخرى. الوغ نشوفوا شي كيسيون اخرى. واش ولفتي؟ الحمد لله الحمد لله بيان سور. شوفوا راه الانسان مع الوقت كيولف بلا ما يحس. تيخص غير لي كونديسيون دو، هما لي كونديسيون دو في كندا اون جينيرال. لا كاليتي دو في زوينه زعما، rien à dire. La qualité de vie ça n'a rien à voir avec nos pays originaux, ça c'est sûr. غير هو كل واحد سبحان الله العظيم، وكاين اللي دغيا يسادابت فاسيلمون، وكاين اللي كتجي هذيك لانتيغراسيون شويه صعيبه. كيلقى شويه ديال الصعوبات في الاول في الخدمه، كيلقى شويه الصعوبات في اللغه، كيلقى المهم كل واحد لانتيغراسيون ديالو في الحقيقه كيفاش كدوز. سي سا لا ديفيرونس. لا حبيبتي بور مانيتوبا نو جو ني اوكين ايدي. لا مانيتوبا ما عنديش عليها شي فكره. Alors tes conseils nous a beaucoup aidé quand on est venu ici à New Brunswick. Avec plaisir, avec plaisir. انا الحاجه اللي عرفت انا، شوفوا راه انا باقي جديده، دونك ان شاء الله غير بشوي بشوي نكتشفوا حتى حنا انصامبل لا بروفانس، ونديكم معايا ان شاء الله ثاني بليصات اخرين. الا سافرت ثاني شي بلاصه اخرى ان شاء الله راني غادي نعاود ندير لكم عليها دي فلوغ ونعطيكم عليها دي زانفورماسيون. دونك غير بشوي بشوي ان شاء الله. راه كاع المسائل اللي غادي تحتاجوها هنا سورتو في نيو برانسويك راه غادي زعما اللي عرفتها واللي عندي عليها دي زانفورماسيون كي سون سور اي كي سون بيرتينونت، راه ما غاديش نبخل عليكم بها. غادي ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم. الوغ لاحظت اكثر المهاجرين اللي مشى بوحدو هو اللي ما غاديش يولف دغيا. بوتيتر شويه كتجي القضيه صعيبه فعلا الا جا الانسان بوحدو، ماشي بحال الا جا اون فامي. سي فري ممكن هاد القضيه. الوغ لاحظت اكثر المهاجرين ممكن كيبدلوا المقاطعه. واش سبب فرص الشغل؟ الوغ اش غنقول لك اختي، بوتيتر وي بوتيتر كيكونوا دوطخ اوبورتونيتي حيت هاد لا بروفانس C'est une petite province. زعما نجيكم الصراحه راه ماشي اون غراند بروفانس اللي تبارك الله ليكونومي ديالها محركه مزيان و لي لاكتيفيتي زعما فيها من داك الشرفيع وهذا. نو سي اون توت بيتيت بروفانس. لي زوبورتونيتي دو ترافاي قلال، مي ماشي ما كاينينش، هما كاينين، مي ما غاديش نقارنوهم بحال لونتاريو، ما غاديش نقارنوهم بكيبيك، ما غاديش نقارنوهم بدي بروفانس لي فريمون فيهم حتى الكثافه السكانيه حتى لا بوبولاسيون كثيره. هنا راه الناس قلال. راه مونكتون راه واخا هي اكبر مدينه في نيو برانسويك، راه نيوموا راه سي سا ريست اون بيتيت فيل، اون فيل ا تاي موين. زعما ماشي فيل لي بوبلي وعامره بالناس وفيها لي زوزين والشركات ولي ملتي ناسيونال. نو با دو تو. غير هي الخدمه زعما اللي قلب راه ان شاء الله كيلقى، ماشي زعما ما كاينش الخدمه ما كاين والو. وعاد اون بليس دو سا كاين الناس اللي كيبدلوا بور لي زيتود. كاينين دي سبيسياليتي هنا اللي في نيو برانسويك ما كاينينش، كيلقاهم الانسان مثلا في الكيبيك ولا في لونتاريو يشونج دو بروفانس بور فير لي زيتود. دونك هادشي اللي كاين. الوغ نشوفوا دي كيسيون اخرى. Alors, s'il vous plaît, après combien de temps vous avez réussi à décrocher un emploi? Alors, pour l'emploi, أنا في الحقيقة داك الشهر الأولاني ما كنتش كنقلب، لأن مشى غير في الانستالاسيون ديال الوليدات في المدرسة، ديال الدار، ديال نفرش، ديال نصاوب، ديال نقاد. دونك حتى جي زعما جي مي لي شوز اون اوردر، حطيت كل حاجة في بلايصتها، حطيت الوليدات في المدرسة كي قلت لكم فرشت صاوبت شريت الموينات اللي خاصيني، تحسيت براسي شويه وارتحيت واحد شويه مورا هادشي، واحد اون سيمين ولا دو. عاد بديت كنبوستولي وجاب الله التيسير. قلت تقريبا واحد ان موا ميم با خدا ليا الوقت، شي ان موا. وهذاك لو موا كنت كندوز فيه بلوزيغ اونتروتيان، يعني بلوزيغ انترفيو كنت كندوزهم في هذاك لو موا هذاك، حتى وليت زكيت مع لومبلويور اللي
اللي خدمت معاه بيان سور en fin de compte. Alors Kautar, s'il te plaît, ouais, tu as des infos. Est-ce qu'il y aurait des extractions cette année 2021 ou la salle 2022? Ben déjà en 2021 là كانوا les extractions. هذا واحد لو جروب ديال فيسبوك كنشوف فيه كاينين الناس كتجيهم لي بي بي ار ديالهم كاينين. كنسمع لا علي اغيت علي راه كتحرك ليا التليفون. كي قلت لكم كنشوف الناس كيجيهم لي بي بي ار ميم في 2021. ما فراسيش انا القضيه ساره واش حبسوهم حتى 2020 نو جو كخوا با، ولكن خليني نعاود نسول لكم على هذه القضيه. غير انا زعما اما كونيسانس نو ما حابسينهمش، مي نعاود نسول لكم ان شاء الله ونشوف. Alors, quel est pour toi le meilleur endroit pour faire ces courses rapport qualité-prix? Merci pour le temps que tu nous accordes. Alors, le rapport qualité-prix, si vous êtes une famille, une grande famille, c'est Costco. Costco, c'est la qualité et le bon prix. Franchement. بالنسبة هنايا في ماكتون بالنسبة للخضيرة والديسير وما جاورهم زعما هادشي ديال الخضرة والديسير تومافو زوينات يجيبوا داكشي زعما فخي و ميم طون لو بري زوين، يعني لو رابور تاع كاليتي بري زوين. اون دوزيام ليو كاين والمارت تا هو مزيان زعما وفيه تبارك الله كلشي، اي حاجه ممكن تطيح لك في بالك غادي تلقايها تما. وبالنسبه لداكشي العربي بيان سور راه كاينين لي ماغازان ديال العرب وديال السوريين كيجيبوا دوك المنتجات العربيه وداكشي راه كاينين حتى هما. المقاطعه صغيره تصلح لتربيه الاطفال احسن من المقاطعات الكبرى. وي تو غازون سي فري. بون ماشي المقاطعه كاع، مي الانسان واخا كاع يمشي لمقاطعه كبيره نقولوا il faut vraiment éviter هذوك لي grandes villes، دوك لي ميتروبول دوك لي اغلوميراسيون ديال دوك المدن الكبار اللي فيهم 2 و3 المليون ديال البشر و4 المليون ديال البشر. دونك الانسان يحاول ايفيتي هادو سورتو كي قلتي بور لي زانفون. جو بارطاج لو ميم افي كو تو زعما فرانشمون حتى انا هاد الفكره عندي. Alors, j'ai trouvé du problème à décortiquer le français acadien, nord du Brunswick. Oui, c'est vrai. واحد لو فرونسي عندهم عجيبه غريبه. عندهم هذاك لو فرونسي شياك كيقول لي هنا الشياك صعيبه شويه صعيبه. اللي بيغ الفرونسي ديالهم بيغ على ديال لي كيبيكوا، ولكن اش غنديرو اون في افيك اون نا با دو شوا. اون ايساي لو ماكسيموم بوسيبل باش تحل ودنيك مزيان باش تسمع لا فراز وتعاود تسمعها باش تفهمها مزيان. ايوا اون نا با دو شوا، ما عندنا ما نديرو. Alors, personne ne pourra te répondre malheureusement, c'est le flou total. حنا عندنا فيزا وجالسين بلوكي. وي ما شيري واختي شوفي اش غنقول لكم، غير الصبر ان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. هادشي ديال كوفيد وديال كورونا راه ما بقاش ليه زعما الوقت بزاف باش زعما راه بروشينمون ان شاء الله غادي هادشي غادي يتفك وترجع الحياه للطبيعه ديالها كيف ما كنا باذن الله. Comment ça se fait تخدم في un domaine loin de ton métier du pays d'origine؟ هنا شوف هنا ما ouais c'est vrai تكون عندك une expérience c'est bien d'avoir une expérience professionnelle في le même domaine، ولكن هنا surtout pour un début ou là surtout pour الناس اللي بحالك يجيو comme étant des nouveaux arrivants il faut mettre dans la tête qu'il faut décrocher un emploi اللي يكون مزيان كوتي يخلص بنادم بعدا لي فاكتور ديالو في الاول، ما يبقاش غير تياكل في دوك الدراهم اللي جايب معاه من المغرب، باسكو هذاك الشيء بنادم راه واخا يجيب معاه حتى 20 ولا 30 مليون هنا راه لو كو دو في راه طالع، راه زعما سي انورم. راه هذوك الفلوس راه الا بقى بنادم جالس عليهم ما يكملوا ليه حتى 4 شهور ولا 5 شهور، ما يكملوهاش لك والله ما يكملوها لكم. داكشي باش الانسان الا لقى شي امبلوا
il a قزم ماشي خديمة يدخل au moins pour payer les factures au moins pour payer les factures يخلص le loyer يخلص les assurances ديالو يخلص les achats ديالو. C'est ça le plus important. Et par la suite راه بشويه بشويه الانسان تيجلس وتيفهم مزيان البلاصه وكيفهم لو سيستيم كيفاش غادي، كيفهم الحياه كيفاش غاديه، كيفهم العقليه الكنديه كيفاش دايره، هاد الناس كيفاش كيتعاملوا، كيفاش بشوي بشوي الانسان راه بيان سور تيحسن من الحياه ديالو ومن لا في بروفيسيونيل اوسي. Alors, ils ont arrêté les extractions. والله انا aucune idée. ما عرفتش انا امتى حبسوا هذا الشيء. واش غير ريسامون غير هذا الشهر هذا؟ مشكله هذه والله الا مشكل. ولكن شوفوا دابا عرفتي شنو غيكون وقع لهم زعما بور كون سوا اونيت ونكونوا لوجيك. لي دوسيي كثروا عليهم لي دوسيي لان ما كانوش سورتو في هاد لا بيريود كوفيد سيغتينمون سي بور سا. دابا عندهم بزاف ديال لي دوسيي ا تريتي وإلا ما وقفوش إلا ما داروش واحد اون بوز راه ils peuvent pas vraiment continuer le boulot. Ils peuvent pas continuer le traitement. خصهم ضروري يديروا واحد لا بتيت بوز باش يحيدوا بعدا الدواسه القدام وديك الساعه يبداو في هذا الشيء الجديد. انا تنشوف هاد المسائل تنشوف لوجيكمون سي كوم سا غالبا هاد الشيء اللي غادي يكون. Alors, pas d'extraction, pas de pépère, walou, blocage total. Il ne traite que les inotes. Wallah, il a aucune idée, Fatam Zahra. Zalma, je suis vraiment... Je regrette le fait d'entendre ça, mais... Alors, le fait Canada avec une expérience canadienne, peut-être. Parce que, effectivement, à Fatam Zahra, il faut mettre dans la tête qu'il y a beaucoup de gens qui sont ici, qui ont une expérience canadienne, ou la résidence permanente. Donc, c'est tout à fait normal et c'est tout à fait logique. Mais je dis plus que les gens qui sont là, c'est normal. C'est normal. D'abord, هذه الفكرة ديالهم. هذا هو لو سيستيم باش غادي ينوم هنايا. Alors, شحال السن اللي تقدري تخلي الوليدات بوحدهم في الدار؟ Alors, pour l'âge هنايا دايرين 12 ans. Donc, à partir de 12 ans, l'enfant, il peut vraiment rester seul à la maison sans aucun souci. وقبل من هذيك 12 ans كيديروا لهم واحد لو كور تيعطيو فيهم معلومات على شويه ديال السكوريزم، يعني شنو هما الحاجه اللي خطيره ما غيمسهاش، الا وقعت لا قدر الله شي حاجه في الدار كيفاش خصو يتصرف، كيفاش خصو يدير. تيحفظوهم هذاك الرقم ديال 911 وكاو قياس الخير كانت شي حاجه ديال الخطر ولا كان شي واحد مرض ولا طاح ولا تهرس ولا تجرح ولا المهم بحال هاد المسائل كيعطيوهم كيديروا لهم واحد لا بتيت فورماسيون تيوريوهم هاد المسائل ملي كيبغيو يوصلوا لهداك لاج ديال باش يوليو اوتونوم يقدروا يبقاو في الدار بوحدهم. Plusieurs personnes ont été surpris par l'arrêt de leur profil Entrée Express. Malheureusement, je regrette vraiment il n'y a aucune extraction directe en 2021. Tu peux vérifier l'information sur l'application monitoring Entrée Express. Il n'y a que des PNP. Ah oui, les PNP c'est هما دوك لي نوميني اللي كتكون معيطه لهم المقاطعات عندهم la nomination provinciale. Alors, qu'est-ce que tu me conseilles? Moncton, Dieppe ou Riverview? Je te conseille Dieppe. Dieppe زوينة وتنس اللي فيها على مستوى كي تنقولوا. لا دياب زوينة و la plupart ديال الناس اللي في دياب ce sont des francophones.
لك طلع ليه من الباب ولا من لا فينيتر وبقيت تحسبي النهار تيمشي واخ عليك ايمان. Alors, bonjour Qatar, j'espère que tout va bien. Voir toi aussi que tes enfants, pour les extractions, il y a eu lieu que ceux qui ont une expérience canadienne, mais pour les Outland, no. Malheureusement. هاد القضيه عاد في راسي دابا والله العظيم. امتى داروا هاد لا لوا هادي؟ امتى كانت هاد لانفورماسيون ما في راسيش انايا. انا سمعت دي رومور البارح ولكن جيتي با سور. شنو هو لو تيب دو بولو كون بو décrocher sans avoir de l'expérience je crois les centres d'appel. Les centres d'appel ici, tu peux avoir un emploi sans avoir vraiment de l'expérience. Ou ils payent plus ou moins bien. Zama, c'est pour un premier boulot, c'est bien. Zama, ils payent bien. Surtout les centres d'appel bien reconnus ou une bonne réputation. On a même bien. Bon, ماشي مزيان mais كيخلصوا par rapport لخدامي اخرين كيخلصوا مزيان. Alors oui, Kautar, ils ont pris tous les candidats de la catégorie CEC. C'est la plus grosse extraction. Leader 23. Ah oui. Alors. J'ai fait une déclaration d'intérêt pour le New Brunswick dans le cadre du IS. Initiative stratégique, s'il vous plaît, ça prend combien de temps pour avoir une réponse? واش غنقول لك كوكيتا مع هاد les conditions sanitaires d'abord, ça va prendre beaucoup de temps. Ça va prendre beaucoup de temps. غير المهم تيدفعي هذاك الشيء ونسايه حتى نهار ان شاء الله يعيطوا لك. Tu vis ta vie normal حتى ان شاء الله باذن الله نهار يعيطوا عليك. Ils ont mis, alors excusez-moi, ils ont mis en stand-by, oui, que les extractions directes, mais pour les PNP et ceci, mazel kinin. D'accord, oui, je comprends. Alors, combien l'heure les centres d'appel? Alors, les centres d'appel, pour l'heure, ça dépend. Le centre d'appel, quel est 15, quel est $16, quel est 18, quel est 19, quel est 20, quel est 22. Ça dépend. Franchement, tout dépend de chaque centre. من $13 on طالع. من $13 كاع même ماشي غير 15. كاينين دي centres d'appel اللي من $13 on طالع. غير هما les centres d'appel qui payent plus ou moins mieux هما ديال les assurances ou les banques. هادوك يخلصوا شويه مزيان. يعني اكثر من les autres centres d'appel de service. Alors, ça dépend de votre domaine, moi je l'ai demandé ou pas, mais en tout cas, sa validité, j'ai pas compris la question. Et voilà, donc je crois que j'ai répondu à toutes les questions. Les كاينين هنا. Et voilà, donc انا طلعت عليكم اليوم باش ما تقولوش يا تاني تنغبر عليكم بزاف. Mais sinon راني je suis toujours présente sur Instagram. كنتمنى ان شاء الله لو كونتوني اللي كندير يعجبكم وكتاخذوا منه كاميم دي انفورماسيون دي رانسينيمون اللي ان شاء الله غادي يقدروا يفيدوكم سواء كنتو باقي ما جيتوش سواء vous êtes déjà là. دونك فوالا هادشي اللي كاين وامسيه طيبه
وان شاء الله تنعاودو نتلاقاو ثاني في شي فيديوهات اخرين. نيزيتي با الله يعطيكم الستر. انا حاجه وحده اللي كنت عزيزه عليكم هما انكم تبارطاجيو لو ماكسيموم بوسيبل لي فيديو ديالي ولو كونتوني ديالي ولا باج انستغرام ان شاء الله باش العائله ديالنا شويه كبار. و بيان سور لي جون كي سون انتريسي بار ليميغراسيون حتى هما وكانت عندهم هاد الفكره انهم بغاو يهاجروا وياخذوا معلومات سورتو على هاد المنطقه اللي انا بور لو مومون راني فيها. Et voilà, n'hésitez pas, je suis toujours là pour répondre à vos questions. اللي ما كنجاوبوش يسمح ليا والله القسم. زعما جيسي لو ماكسيموم بوسيبل باش نجاوب كاع الناس على التساؤلات ديالهم. وراه الناس غادي يشهدوا هنايا الناس اللي كاينين دابا بوغ لو مومون راه جيسي لو ماكسيموم باش نجاوب واحد 90% ديال الناس. اللي ما جاوبتوش غير يسمح ليا راه غير باغ ديفو دو طون وصافي هادشي اللي كاين. Merci beaucoup Sarah, merci Fatem Zahra, Kokita, merci à toutes les filles et même à tous les garçons, كاع الرجال حتى هما الدراري اللي عندي في la page. وكي قلت لكم je compte sur vous pour un maximum de partage, un maximum de like باش ان شاء الله لا فامي ديالنا تزيد تكبر والفائده تعم الجميع. à très bientôt. Bonne soirée. Bye bye. Okay.